السلام عليكم، كي دايرين؟ اليوم غادي نهضروا على اسعار هواتف الايفون، من الايفون اكس حتى الايفون 16 برو ماكس. هاد الهواتف اللي كتوفر باسعار مختلفه في السوق حسب السعه ديالها وحتى نلقاوها. نبداو مع الايفون اكس اللي خرج في 2017 بسعه ديال 64 جيجا، الثمن ديالو بحوالي 1500 درهم. واذا بغيتو 256 جيجا غادي يطلع الثمن تقريبا ديك 2000 درهم. ندوزو الايفون الاكس اس اللي نزل في 2018، 64 جيجا كتوفر بحوالي 2200 درهم، و 256 جيجا بديك 2500 درهم. اما الايفون الاكس اكس ماكس او الاكس ماكس حتى هو في 2018، السعه ديال 64 جيجا كتوفر بحوالي 2500 درهم، و 256 جيجا بديك 3000 درهم. ندوزو المعشوق الجماهير اللي هو الايفون الاكس ار اللي خرج في 2018، السعه ديال 64 جيجا كتراوح الثمن ما بين 2000 الى 2100 درهم، و 128 جيجا تقريبا بديك 2500 درهم. ندوزو الايفون الاس اي 2020 اللي كتوفر بسعه ديال 64 جيجا بسعر حوالي 1700 درهم. نجيو لسلسلة الايفون 11 اللي خرج في 2019. ايفون 11 نورمال بسعة ديال 64 جيجا كتوفر تقريبا بديك 3000 درهم، و 128 جيجا بحوالي 3500 درهم. وبالنسبة للايفون 11 برو، السعة ديال 64 جيجا توفر تقريبا بديك 3300 درهم، و 128 جيجا بديك 3900 درهم. اما الايفون 11 برو ماكس بسعة ديال 64 جيجا تقريبا ديك 3900 درهم، و 256 جيجا تقريبا ديك 4600 درهم. كاين بعض كاين المطرق فيه ولكن قليل فين تلقاوه. ثم ندوزو لسلسلة الايفون 12 اللي خرج في 2020. الايفون 12 ميني بسعة ديال 64 جيجا كيتوفر تقريبا من ديك 2600 درهم، و 128 جيجا تقريبا بديك 3000 درهم. والايفون 12 نورمال بسعة ديال 64 جيجا بحوالي 3500 درهم، و 128 جيجا تقريبا بديك 4000 درهم. ايفون 12 برو ماكس بسعة ديال 128 جيجا كتراوح الثمن تقريبا ما بين 4500 إلى 5000 درهم، و 256 جيجا بديك 5100 إلى 5600 درهم. أما الأيفون 12 برو ماكس بسعة ديال 128 جيجا كتراوح الثمن تقريبا ما بين 5400 و 5900 درهم، و 256 جيجا بديك 6400 درهم. الصراحة بهاد الأثمنة هادو تقدرو تاخدو شي حاجة ما أحسن بحال 13 برو ولا 13 نورمال. ننتقلوا للايفون 13 اللي انا من المعجبين ديالو الصراحه، اللي خرج في 2021. ايفون 13 ميني بالسعه ديال 128 جيجا كيتراوح الثمن تقريبا ما بين 3800 الى 4200 درهم. والايفون 13 العادي الجديد كاين فيه جديد بالسعه ديال 128 جيجا كتوفر تقريبا بديك 6600 درهم، والمستعمل كيتراوح ما بين 4700 الى 5200 درهم. و 256 جيجا تقدروا تلقاو ما بين 5300 الى 5600 درهم. ثم الايفون 13 برو بسعه ديال 128 جيجا كيتراوح الثمن تقريبا ما بين 5800 الى 6200 درهم، و 256 جيجا بديك 6500 الى 6800 درهم. ثم الايفون 13 برو ماكس بسعه ديال 128 جيجا كتراوح الثمن تقريبا ما بين 6800 الى 7300 درهم، و 256 جيجا بديك 7700 الى 8100 درهم. بيني وبينكم انا ما كاين حتى شي فرق ما بين 13 برو و 13 برو ماكس غير الحجم والبطاريه، صافي هذا ما كان. اما الباقي كلشي فوتوكوبي، حتى في الاداء راه فوتوكوبي. نزل ايفون 14 اللي خرج في 2022. ايفون 14 الجديد جديد جديد بسعه ديال 128 جيجا كتوفر تقريبا من ديك 7400 درهم، والمستعمل كتراوح ما بين 5500 الى 6000 درهم. و 14 بلاس بسعه ديال 128 جيجا كتراوح الثمن ما بين 6000 الى 6500 درهم. ثم الايفون 14 برو بسعه ديال 128 جيجا كتراوح تقريبا ما بين 7500 الى 7800 درهم. والايفون 14 برو ماكس بسعه ديال 128 جيجا تقريبا 8000 الى 8400 درهم، و 256 جيجا من ديك 9000 الى 9400 درهم. نختمو بالايفون 15، لا باقي الايفون 16. الايفون 15 خرج في 2023. 15 نورمال بالسعه ديال 128 جيجا تقريبا ديك 8300 درهم، والمستعمل كتروح ما بين 6800 الى 7200 درهم. والايفون 15 بلاس بالسعه ديال 128 جيجا تقريبا ديك 9300 درهم، والمستعمل فيه كتروح ما بين تقريبا ديك 7300 7600 درهم عفوا. ثم ال 15 برو جديد السعة ديال 128 جيجا تقريبا بديك 10800 درهم، والمستعمل فيه بديك 8800 إلى 9100 درهم.
وثم الايفون 15 برو ماكس جديد بسعة ديال 256 جيجا بديك 12600 درهم، والمستعمل فيه بديك 10500 الى 11000 درهم. واخيرا الايفون 16 جديد بسعه ديال 128 جيجا كيتوفر تقريبا ديك 10300 درهم، و 16 بلاس بسعه ديال 128 جيجا تقريبا ديك 11500 درهم. ثم 16 برو بسعه ديال 128 جيجا بحوالي 13900 درهم. واخيرا الايفون 16 برو ماكس بسعه ديال 256 جيجا كيتوفر تقريبا ديك 16700 درهم. إلا عندكم أي تساؤل خليوه لينا في التعليقات، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، و تهلاو.